السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده هنشتغل مع بعض شنطه شكلها حلو جدا. هشتغل فيها بخيط مكرميه سلسله. الخيط ده بيجي شلات بالشكل ده او بكر، بس انا النهارده اللون ده هستخدمه شلات، وهلفه بالطريقه دي. لفيه على مكنه او كور بالشكل ده، يعني الاسهل. هشتغل مع الخيط بإبرة 4.5. ينفع تشتغلي بإبرة 4 أو 5 حسب السمك المناسب للخيط. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو أول مرة بتشوفيني ياريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقوليلي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. قبل ما نبدأ في خطوات الشنطة، بتمنى منكم ان انتوا تنفذوا لي الطلب ده. انا عمري ما طلبت الطلب ده على القناة. قناة زميلة ليا، قناة اسمها هاند ميد كروشيه، بتمنى ان انتوا تشتركوا عندها في القناة لان هي فعلا محتاجة دعمكم جدا. هتدخلوا تعملي لها اشتراك، وعلى اي فيديو من الفيديوهات هتكتبوا لها تعليق، تعملوا لايك للفيديو وتكتبوا تعليق. بس كده وشكرا جدا. يلا نبدأ على طريقة العمل. هبدأ اول حاجة اعمل عقدة، وهرتفع 16 سلسلة. كده انا اشتغلت 16 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، هسيب الغرزة اللي انا ارتفعت فيها واروح على الغرزة اللي بعدها اشتغل غرزة حشو، هحط فيها علامة، وكل الغرز اللي جاية هشتغل فيها حشو. اشتغلت 15 غرزة، والغرزة اللي جاية ال16 هشتغل فيها 3 حشو. 1 2 3. كده انا اشتغلت غرز حشو لحد ما وصلت هنا لاخر غرزة هشتغل فيها غرزتين. هشيل العلامة وهشتغل مكانها غرزة منزلقة. كده انا خلصت السطر. معايا هنا 3 غرز ومعايا هنا 3 غرز. هشتغل السطر التاني، هدخل في نفس الغرزة اللي انا دخلت فيها بغرزة منزلقة، هدخل اشتغل فيها حشو، وهحط علامة في اول غرزة. دايما اول غرزة هنحط فيها علامة لان دي اللي هنقفل فيها بغرزة منزلقة. في نفس الغرزة هشتغل فيها برضو حشو. كده اول غرزة اللي انا اشتغلت فيها منزلقة اشتغلت فيها تزايد غرزتين في نفس المكان، وانا ما ارتفعتش سلسلة ارتفاع. انا في مكان المنزلقة اشتغلت على طول 2 حشو. بعد كده هشتغل غرز حشو لحد ما اوصل للثلاث غرز اللي انا اشتغلتهم تزايد. اشتغلت غرز حشو لحد ما وصلت هنا للثلاث غرز. هشتغل في كل غرزة منهم هشتغل فيها 2 حشو. كده معايا 3 غرز، اشتغلت فوق كل غرزة غرزتين، بقى معايا 6 غرز.
اشتغلت غرز حشو لحد ما وصلت هنا لمكان التزايد. هشتغل في كل غرزة منهم 2 حشو. هيتبقى معايا هنا قبل العلامة حلقتين اهم، انا دول مش بشتغل فيهم، دول غرزة المنزلقة اللي انا اشتغلتها. هشيل العلامة وهفوت غرزة المنزلقة دي وهروح على مكان العلامة وهقفل بغرزة منزلقة. وكده انا خلصت السطر. هبدأ ارتفع سطر جديد في نفس المكان اللي اشتغلت فيه منزلقة، هشتغل فيه غرزة حشو من غير ما ارتفع سلسلة. ودي اول غرزة في السطر هحط فيها علامة. الغرزة اللي جاية هشتغل فيها 2 حشو. كده انا اشتغلت في اول غرزة في السطر اللي اشتغلت فيها منزلقة، اشتغلت فيها غرزة واحدة. الغرزة اللي بعديها اشتغلت فيها تزايد. هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل هنا لمكان التزايد. كده انا اشتغلت غرز حشو في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما وصلت لمكان التزايد اهو. في اول غرزة في التزايد هشتغل غرزة واحدة. الغرزة التانية اللي في التزايد هشتغل فيها تزايد، غرزتين حشو. الغرزة اللي جاية هشتغل فيها غرزة واحدة، واللي جاية غرزتين. يعني معايا التزايد اهو، في اول غرزة بشتغل فردي وتاني غرزة بشتغل تزايد. اللي جاية فردي واللي جاية تزايد. كده انا خلاص خلصت التزايد وتزايدت 3 مرات. هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل لمكان التزايد. كده اشتغلت في كل غرزة غرزة لحد ما وصلت هنا لمكان التزايد. هشتغل في اول غرزة في التزايد غرزة واحدة، وتاني غرزة هشتغل فيها غرزتين. اللي بعدها غرزة واحدة، واللي بعدها غرزتين. واللي جاية دي غرزة منزلقة، وبعدين هشيل العلامة. مش هشتغل في غرزة المنزلقة، انا بشتغل مكان العلامة منزلقة. وكده انا قفلت السطر. هشتغل سطر جديد في مكان المنزلقة، هشتغل تزايد، يعني هشتغل غرزتين في اول غرزة انا قفلت فيها. دي اول غرزة وهحط فيها علامة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان. بعد كده هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل هنا لقبل التزايد بغرزة. كده انا وصلت هنا للتزايد اهو، والغرزة اللي قبله قبل التزايد بغرزة هشتغل فيها تزايد.
ومعايا التزايد هنا اهو، هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة. وهاجي هنا على الغرزة الفردي اهي، ما بين التزايد والتزايد كان في غرزة فردي هشتغل فيها تزايد. تزايد يعني غرزتين في نفس المكان. ومعايا هنا غرزتين تزايد هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة. كده انا اشتغلت تزايد وده تاني تزايد، فاضل معايا تالت تزايد هشتغله في الغرزة الفردي اللي هنا دي. بالشكل ده. كده انا خلاص اشتغلت 3 تزايد في الدوران، هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل لقبل التزايد بغرزة. تزايد اهو، هشتغل هنا في الغرزة دي تزايد، يعني هشتغل لحد هنا فردي. كده انا اشتغلت في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما وصلت للغرزة الفردي اللي قبل الغرزة التزايد، هشتغل فيها غرزتين وغرزتين التزايد دول هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة. والغرزة الفردي اللي جاية هشتغل فيها تزايد، والغرزتين اللي جايين اللي هما التزايد دول هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة. هشيل العلامة، وطبعا الحلقة اللي ما بين اخر غرزة دي وما بين العلامة انا مش بشتغل فيها عشان دي غرزة منزلقة. هشيل العلامة وهشتغل منزلقة. وكده انا خلاص خلصت السطر. هرتفع سطر جديد، ومكان غرزة المنزلقة دي هشتغل غرزة حشو. هحط في الغرزة دي علامة. دي كده اول غرزة، هشتغل كمان غرزة وهشتغل تالت غرزة. كده انا من بداية السطر اشتغلت 3 فردي، الغرزة الرابعة دي هشتغلها تزايد. هكمل غرز فردي لحد ما اوصل للتزايد اللي هنا. اشتغلت في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما وصلت للتزايد، هشتغل في كل غرزة منهم غرزة واحدة. والغرزة اللي بعد التزايد ما بين التزايد اللي هنا والتزايد اللي هنا في غرزتين فردي، انا هشتغل في اول غرزة فردي واللي بعديها هنا هشتغل فيها تزايد، يعني هشتغل الاتنين التزايد والغرزة اللي بعدها فردي، والغرزة الرابعة دي هشتغل فيها تزايد. بعد كده هشتغل 3 غرز فردي اللي هما غرزتين التزايد، والغرزة اللي بعدها هشتغلهم فردي، ورابع غرزة الغرزة اللي قبل التزايد على طول دي اللي بشتغلها تزايد. هشتغل 3 فردي، 1 2 3. بعد كده هشتغل تزايد. كده انا اشتغلت 2 تزايد، ادي 1 2، فاضل معايا
تزايد كل سطر بشتغل 3 تزايد. هشتغل فردي فردي واللي جاية فردي، ادي كده 3، والغرزة اللي جاية تزايد. كده في الدوران ده انا اشتغلت 3 تزايد، 1 2 3. هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل للتزايد اللي هنا. كده انا وصلت للتزايد اللي هنا. هشتغل برضو التزايد في كل غرزة غرزة، واللي بعديها غرزة، ورابع غرزة دي هشتغلها تزايد. يعني هشتغل دي اول غرزة فردي في التزايد، واللي بعديها فردي، واللي بعدها فردي، ورابع غرزة اللي قبل التزايد على طول معايا 2 تزايد هنا اهم. الغرزة اللي قبلها على طول بشتغل فيها تزايد، يعني غرزتين في نفس المكان. بعد كده هشتغل 3 فردي، 1 2 3، ومعايا اخر غرزة هشتغلها تزايد. هشيل العلامة وهشتغل مكانها غرزة منزلقة. كده القاعدة خلاص انا خلصتها. تمنتاشر سنتي ونص، والعرض بتاعها 8 سنتي. لما اشتغل سطر كمان مش هشتغل بغرز حشو، السطر اللي جاي هيتحسب برضو من القاعدة بس مش هيبقى بغرز الحشو. هرتفع 4 سلاسل، 1 2 3. هحط علامة في الغرزة التالتة دي عشان دي اللي هقفل فيها السطر، وهشتغل كمان سلسلة. هسيب الغرزة اللي انا اشتغلت فيها منزلقة وهروح على الغرزة الجاية هشتغل فيها عمود بلفة. بعد كده هرتفع سلسلة وهشتغل في الغرزة اللي جاية عمود بلفة. بعد كده هرتفع سلسلة وفي الغرزة اللي جاية هشتغل عمود بلفة. هرتفع سلسلة. انا كده اشتغلت هعتبر السلاسل دي عمود، كده اشتغلت 4 عمود بلفة. في اخر عمود اشتغلته في التزايد في اول غرزة في التزايد. بعد كده هسيب الغرزة اللي جاية وهروح على اللي بعدها اشتغل فيها عمود بلفة. هرتفع سلسلة والغرزة اللي جاية على طول هشتغل فيها عمود بلفة. كده انا اشتغلت فوتت غرزة واشتغلت 2 عمود بلفة جنب بعض وما بينهم غرزة. هرتفع سلسلة، هفوت غرزة هنا واشتغل في اللي بعديها عمود بلفة. هرتفع سلسلة والغرزة اللي جاية على طول هشتغل فيها عمود بلفة. هرتفع سلسلة، هفوت غرزة واللي بعديها هشتغل فيها عمود بلفة. هرتفع سلسلة والغرزة اللي جاية على طول هشتغل فيها عمود بلفة. هرتفع سلسلة، هفوت غرزة. انا كده بجمع مجموعتين جنب بعض وافوت غرزة، مجموعتين وافوت غرزة، مجموعتين، هفوت غرزة واشتغل عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة في الغرزة اللي جاية على طول.
كده انا معايا مجموعة 2 3 4. هرتفع سلسلة وهشتغل، هسيب غرزة واللي بعديها عمود بلفة، ارتفع سلسلة واللي جاية عمود بلفة. هرتفع سلسلة، هفوت غرزة واللي بعدها عمود بلفة. ده كده اول عمود من 13 عمود هشتغله. هشتغل 13 عمود في كل غرزة بس ما بينهم سلسلة. يعني هرتفع سلسلة، ده كده اول عمود، 2 هرتفع سلسلة، تالت عمود، هرتفع سلسلة، رابع عمود، خمسة، ستة. هكمل لحد ما يبقى 13 عمود ما بينهم سلسلة. اشتغل لحد ما يبقى معايا 13 عمود، وما بين كل عمود وعمود برتفع سلسلة. كده انا اشتغلت من بعد اخر مجموعة اللي هي المجموعة الخامسة، 1 2 3 4 5. اشتغلت هنا 13 عمود ما بين كل عمود وعمود سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بعد كده هرتفع سلسلة، هفوت غرزة واشتغل 5 مجموعات زي هنا بالظبط. هسيب غرزة واللي بعدها هشتغل فيها عمود، هرتفع سلسلة، والغرزة اللي جنبها على طول هشتغل عمود بلفة، هرتفع سلسلة وهفوت غرزة واللي بعدها هشتغل عمود بلفة، ارتفع سلسلة، الغرزة اللي جاية على طول عمود بلفة. كده انا عملت مجموعة مكونة من 2 عمود بلفة وفي النص في سلسلة. هرتفع، ان كررتها مرة 2 هكررها كمان 3 مرات. كده انا اشتغلت 5 مجموعات. كنت في اول السطر هنا اشتغلت عمود 2 3 4. هيتبقى معايا عشان اعمل 13 عمود هيتبقى معايا هنا 9 عمود بلفة. هشتغل 9 عمود بلفة ما بين كل عمود وعمود سلسلة، بس هفوت غرزة الاول واشتغل اول عمود وارتفع سلسلة، والغرزة اللي جاية ده تاني عمود، 3 4. هكمل كده لحد ما يبقوا 9. كده من بعد ما اشتغلت ال5 مجموعات اشتغلت 9 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هعتبر ان ده عمود، ادي كده 10 11 12 13. معايا هنا 13 عمود بلفة ما بين كل عمود وعمود سلسلة، واشتغلت هنا 13 عمود بلفة. ومعايا هنا 5 مجموعات، 2 عمود بلفة وما بينهم سلسلة زي ما اشتغلنا السطر كده مع بعض. هقفل، هرتفع الاول سلسلة من بعد اخر عمود، هرتفع سلسلة وهقفل مكان العلامة اللي هي تالت غرزة، وبسيب طبعا غرزة عشان تبقى سلسلة ما بين العمود والثلاث سلاسل. هرتفع 4 سلاسل، 3 سلاسل اللي هم عمود وسلسلة ارتفاع، 1 2 3. هحط في دي العلامة عشان انا بقفل هنا، وهعمل كمان سلسلة ارتفاع، وهشتغل فوق كل عمود عمود وفوق كل سلسلة سلسلة. السلسلة انا ارتفعتها، هشتغل فوق العمود تحت الحلقتين عمود بلف، هرتفع سلسلة
هروح فوق العمود وهشتغل تحت الحلقتين عمود بلفة، سلسلة فوق العمود، عمود بلفة، هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله زي ما اشتغلت، عمود بلفة سلسلة عمود بلفة. كده خلاص انا خلصت السطر كله، فوق كل عمود عمود وفوق كل سلسلة سلسلة. هقفل السطر، هرتفع سلسلة الاول ما بين العمود والعمود، وهروح على تالت غرزة اللي فيها العلامة وهشتغل منزلقة. كده انا قفلت السطر، والسطر ده يعتبر اول سطر في جسم الشنطة. مش السطر ده، السطر اللي هو كان تزايد ده يعتبر مع القاعدة، انما ده اول سطر في جسم الشنطة عشان اشتغلناه فوق كل غرزة غرزة. هشتغل 4 سلاسل، حط العلامة في تالت سلسلة، او لو مش بتتلخبطي ممكن ما تحطيهاش وكل مرة تقفلي في السلسلة التالتة. هشتغل فوق كل عمود عمود بلفة، وهرتفع سلسلة وهشتغل عمود بلفة فوق العمود، كده انا هكمل السطر كله وهقفل هنا في مكان في تالت سلسلة وارتفع 4 سلاسل وارتفع سطر كمان. السطر الثبات ده هرتفع فوقيه 4 سطور، السطر التزايد ده اول سطر ثبات وده تاني سطر، هرتفع كمان سطرين ثبات بعد ده، يعني بعد كده يبقى معايا 5 سطور عمود بلفة. هخلص هرتفع 3 سطور مع ده ونرجع نكمل مع بعض. كده انا اشتغلت 4 سطور ثبات، 1 2 3 4، وده كان السطر اللي كان تزايد. ده السطر اللي احنا عملنا فيه ثبات، ارتفعت فوقيه 4 سطور عمود بلفة. تمام. بعد كده هنشتغل، ده ظهر الشغل، ده الظهر، القطعة اللي انا بقفل فيها، السطر اللي انا بقفل فيه من الظهر كده، ده ظهر الشنطة. هنعمل هنا من الامام هنعمل المثلث اللي بيبقى في الشنطة، فهنشتغله. هنعلم الاول مكانه. انا معايا هنا 5 مجموعات اهي، ادي اول مجموعة الاتنين عمود بلفة، ادي 2 عمود بلفة وادي 2 عمود بلفة، ودي التالتة هحط فيها العلامة اللي هو تالت مجموعة. هحط العلامة هنا في النص، هسيب مجموعة من اليمين ومجموعة من الشمال، مجموعة من اليمين ومجموعة من الشمال. المجموعة اللي في النص دي هروح احط فيها العلامة، وبرضو هعدلكوا انا اشتغلت كام عمود. هنكمل، ارتفعت سلسلة 2 3 4، وهشتغل فوق العمود بلفة عمود، ارتفاع سلسلة، وهكمل لحد ما اوصل للعلامة. اشتغلت لحد ما وصلت لمكان العلامة واشتغلت 31 عمود بلفة، 30 عمود بلفة، والارتفاع اللي هو 3 سلاسل ده 31. هرتفع سلسلة وهاجي هنا في العمود هشتغل عمود بلفة، مش هرتفع سلسلة، انا هشتغل مكان السلسلة هنا هشتغل عليها عمود بلفة هنا. وهشتغل فوق العمود ده برضو عمود بلفة. في 3 عمود بلفة انا اشتغلتهم جنب بعض من غير ما اشتغل سلاسل، وال3 عمود دول انا بشتغلهم في المجموعة اللي في النص. معايا هنا مجموعتين ومعايا هنا مجموعتين، وبشتغل في المجموعة اللي ما بينهم في النص. بعد كده هرتفع سلسلة
وهسيب السلسلة دي واشتغل في العمود اللي جاي. ارتفاع سلسلة وهشتغل في العمود اللي جاي. هكمل كده لحد ما اخلص السطر. كده انا خلاص خلصت السطر. هقفل في تالت سلسلة، هرتفع 4 سلاسل، هكمل السطر ده بنفس الطريقة. هشتغل فوق كل عمود عمود بلفة، وفوق كل سلسلة سلسلة. هكمل لحد ما اوصل لل3 عمود بلفة اللي انا اشتغلتهم جنب بعض. كده انا اشتغلت لحد ما وصلت لل3 عمود بلفة اللي انا اشتغلتهم جنب بعض، بس ما اشتغلتش في العمود اللي قبله. هرتفع سلسلة في كل سطر. بشتغل قبل ال3 العمود اللي لازقين في بعض دول، بشتغل في السلسلة والعمود اللي قبلها، وبشتغل في السلسلة والعمود اللي بعدها. يعني السطر ده معايا 3 عمود بلفة، السطر ده هزيد عليهم 4، 2 قبلها و2 بعدها. ارتفعت سلسلة وهشتغل في العمود هنا عمود بلفة، وفي السلسلة عمود بلفة. ادي كده معايا 2 عمود بلفة. هشتغل فوق ال3 عمود بلفة، هشتغل فوق كل عمود عمود. وهشتغل بعدها هنا في السلسلة عمود بلفة، وفي العمود ده انا اشتغلت 7 عمود بلفة، ال3 الاساسيين اللي كانوا معايا، واشتغلت قبلهم 2 عمود بلفة وبعدهم 2 عمود بلفة. هرتفع سلسلة وهكمل بقية السطر بنفس الطريقة. هرتفع سلسلة وعمود بلفة، سلسلة وعمود بلفة. هكمل بقية السطر وارتفع 4 سلاسل، وهكمل لحد قبل العمود ده بعمود وسلسلة، عشان كل مرة بنزيد عمود وسلسلة، وارتفع فوق ال7 غرز وعمود وسلسلة. هكمل السطر لحد ما اجي هنا ونرجع نكمله مع بعض. كده انا وصلت لهنا لقبل المجموعة اللي انا اشتغلتها دي. كان معايا كده 7 غرز عمود بلفة. هشتغل قبلها هنا في العمود وفي السلسلة. اخر حاجة اشتغلتها العمود ده، هرتفع سلسلة وهشتغل العمود اللي جاي والسلسلة عمود برضه. اتفقنا ان احنا كل سطر ما يكون معانا المجموعة مكونة من عدد غرز فردي، يعني 3 7 هنزود كمان 4، يعني هيبقى 11. هزود قبليها عمودين وبعديها عمودين، قبليها عمودين وبعديها عمودين. وطبعا عشان بدأتها فردي فلازم تنتهي فردي. اشتغلت 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، 4 5 6 7 8 9. بعدها بقى بعمودين كده. هنا السلسلة اشتغل فيها عمود كده معايا 10، والعمود اللي بعدها ادي كده معايا 11 عمود بلفة. بعد كده هرتفع سلسلة وهكمل لحد ما اخلص السطر. وبعد كده هرتفع السطر الجديد، هشتغل لحد قبل العلامة. هشتغل هنا في العمود والسلسلة، هشتغل عليهم عمود وعمود، وبعدها هنا هشتغل عمود على السلسلة وعمود على اللي قبل، زي ما اشتغلنا هنا بالظبط. كل مرة هكبر 4 عمود بلفة، 2 قبل و2 بعد، لحد ما ارتفع عدد سطور ونرجع نكمل مع بعض. كده انا خلاص ارتفعت 6 سطور من بعد ما بدأت اشتغل
ال3 عمود بلفة جنب بعض، ارتفعت 6 سطور، ومعايا دلوقتي 23 عمود بلفة. هنا معايا اخر حاجة 23 عمود بلفة. قفلت السطر وارتفعت 4 سلاسل. هشتغل سطر عادي جدا، عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة. هكمل سطر عادي جدا زي ما بشتغل هنا في كل السطر، يعني همشي فوق كل عمود بلفة عمود بلفة، ولما اجي هنا هشتغل هنا عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلة، لحد ما اخلص سطر عادي جدا زي اللي اشتغلتهم هنا. هرتفع 3 سطور عمود بلفة سلسلة، ونرجع نكمل مع بعض. كده بعد ما اشتغلت معاكم اخر سطر، ارتفعت 3 سطور من بعد ما اشتغلت هنا غرز العمود بلفة، اشتغلت فوقيهم 3 سطور. كده خلاص انا خلصت التلات سطور. هبدأ دلوقتي اشتغل لها الجوانب كده من فوق. هاجي هنا معايا هنا الخمس مجموعات اللي احنا قسمنا عليهم في الامام، ادي 1 2 3 4 5. هسيب الاولى والتانية والتالتة، وهاجي هنا عند الرابعة دي في اول عمود. يعني انا سبت الاولى والتانية وسبت التالتة كمان، وفي اول عمود من الرابعة هدخل هنا كده، اسحب خيط، هرتفع سلسلة 2، وهشتغل تناقص. الخيط ده بإبرة تنظيف، كده انا ثبت طرف البداية. هبدأ دلوقتي اشتغل. ارتفعت سلسلتين، هاخد عمود بلفة وهروح على العمود اللي بعده، مش هرتفع تاني. كده انا اشتغلت في بداية السطر تناقص. هرتفع سلسلة وهشتغل بالطريقة العادية بتاعتنا. هكمل بالشكل ده لحد ما اوصل هنا، هرجع اقول لكم انا اشتغلت كام عمود. كده انا اشتغلت لحد ما وصلت هنا من الامام. عشان ما تتلخبطوش هقول لكم انا اشتغلت كام عمود. التناقص مش هحسبه، تمام؟ هعد من بعده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. والاتنين عمود اللي جايين مع بعض دول انا هجمعهم مع بعض، تمام؟ يعني اشتغلت 17 وتناقص، وهنا كمان تناقص. تمام. التناقص ده طيب فين؟ في انهي واحد؟ من بعد الاخر سطر كان عمود، ادي هو اللي هو 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 5 6 7 8 9 هو ايه؟ تاسع عمود اللي فوقيه بعمله التاسع والثامن مع بعض، تمام؟ هرتفع سلسلة 2، هلف الشغل، هاخد لفة، ومن الامام كده هسيب اللي انا جمعتهم مع بعض دول، وهروح من الامام هاخد لفة وادخل كده، اخد لف حلقة واخرج واشتغل عمود بلفة. هرتفع سلسلة، هكمل كده عمود بلفة،
بالشكل ده لحد ما اوصل للتناقص اللي هنا. هكمل كل ده ونرجع نكمل مع بعض. كده انا خلاص وصلت لاخر السطر، وهعمل تناقص، ارتفعت سلسلة وهدخل في العمود ده، اخد لفة وهروح على العمود اللي بعده اللي هو التناقص ده، اخد لفة وهاخد لفة واخرج منهم كلهم. انا كده اشتغلت تناقص. هرتفع سلسلة 2، هلف الشغل، هسيب ده واشتغل هنا. ده كده اول تناقص. هرتفع سلسلة وهشتغل عمود بلفة، 2. بعد كده هشتغل تناقص، هرتفع سلسلة 2، هلف الشغل، هروح على الغرزة العمود اللي بعده. كده انا اشتغلت تناقص. هرتفع سلسلة وهشتغل العمودين اللي مع بعض دول تناقص، هرتفع سلسلة 2. كان المفروض اشتغلهم من الخلف زي ما بنشتغل عشان ما يبانش ان انا بشتغل رايحة وجاية. هلف الشغل وهجمع الاتنين دول مع بعض كده بالشكل ده كده. هرتفع سلسلة وهقص الخيط، هبدأ اشتغل بنفس التناقص ده. هشتغله هنا، هنعد هنا انا اشتغلت على كام عمود. هنحسب التناقص ده عمود واحد، ادي 1 2 3 4 5 6، اشتغلته على 6 عمود. هروح من هناك هحسب ان التناقص ده 1، بعد كده 1 2 3 4 5 6، وهيبقى معايا هنا 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. هروح على العمود السادس ده وهشتغل عليه تناقص بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها ده. ارتفاع سلسلة ادي 1 2 والتالت والرابع مع بعض. بعد كده هرتفع سلسلتين، 1 2، هلف الشغل هرجع اشتغل تاني السطر الاولاني والسطر التاني، وبعدين اعمل عليهم الجزء ده. هبدأ اسيب اول عمود وتاني عمود وهشتغل في تالت عمود، هرتفع سلسلة
2 وهروح على العمود اللي بعده وهشتغل فيه عمود بلفة، وهكمل ارتفع سلسلة واشتغل عمود بلفة لحد ما اوصل هنا للخلف. كده انا وصلت للخلف هنا، هسيب 2 عمود زي ما سبت في هنا ما بين هنا وهنا، سبت 2 عمود مجموعة اهي، هسيب 2 عمود 1 2 والتالت والرابع دول هشتغلهم تناقص. هرتفع سلسلة 2، شايفين انا سايبة هنا 2 عمود اهو ما اشتغلتش عليهم، وقدام 2 عمود ما اشتغلتش عليهم. هلف الشغل، هسيب اول تناقص وهروح على اللي بعده وهشتغل عمود بلفة وارتفع سلسلة واشتغل عمود بلفة. هكمل وبعد كده اخد العمود ده مع ده تناقص، وبعد كده هرتفع بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها هنا في الامام وفي الخلف. هخلص ونرجع نكمل مع بعض. كده خلاص انا خلصت اول جزء هنا، لسه ما اشتغلتش الجزء اللي في الخلف، وهرتفع 44 سلسلة 1 2 3 4. انا كده ارتفعت 44 سلسلة، الطول بتاعهم 28 سنتي. هقفلهم هنا بغرزة منزلقة. كده خلاص انا خلصت الجزء الاول ده، هبدأ اشتغل الجزء التاني زي ما اشتغلت بالظبط. هسيب 5 عمود بلفة 1 2 3 4 5، وهشتغل على الباقي ال3 سطور دول. ارتفعت 44 سلسلة، هاجي هنا في الطرف كده انا ظبطت الخيط كده ونضفته، هاجي هنا اشتغل غرزة منزلقة، هرتفع سلسلة وهشتغل هنا غرز حشو. هاجي هنا على اول مثلث كده وهشتغل حشو، وهشتغل غرزة كمان حشو في اخر تناقص انا كنت عاملاه. بعد كده هروح على التناقص اللي جاي ده وهشتغل 2 حشو،
وده تالت تناقص، هشتغل 2 حشو. هاجي هنا على العمود ده هشتغل غرزة حشو، بعد كده هشتغل على العمود غرزة حشو، وعلى السلسلة غرزة حشو. هاجي هنا اشتغل حشو، وتحت الحلقتين حشو، في مكان السلسلة هنا حشو، وعلى العمود تحت الحلقتين حشو. هكمل كده لحد ما اوصل هنا. معايا هنا في ال3 تناقص هشتغل كل مكان هشتغل فيه 2 غرزة حشو، 1 2، وهنا كمان 1 2، وهنا كمان 1 2. معايا هنا غرزة المنزلقة اللي انا شبكت فيها القطعة، هشتغل فيها غرزة حشو. وفي الحلقة السلسلة دي هشتغل فيها حشو. هشتغل على السلسلة كلها غرز حشو لحد ما اوصل هنا. كده انا اشتغلت عليها كلها بغرز الحشو. هاجي من الاتجاه التاني وهشتغل برضو ال3 التزايد اللي انا اشتغلتهم هنا. 1 2 1 2 1 2. هكمل على كل غرزة غرزة واحدة، وبنفس الطريقة اللي انا عملته هنا هعمله هنا لحد ما اوصل هنا. يعني هكمل من هنا كده كده لحد ما اوصل للبداية اللي انا بدأتها هنا. هخلص اليدين ونرجع نكمل مع بعض. وصلت هنا اشتغلت غرز حشو ووصلت لحد ما بدأت هنا. هسيب الغرزة دي واروح على الغرزة اللي جاية واشتغل غرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو، وفي كل غرزة بتقابلني هشتغل فيها غرزة حشو. هلف القطعة كلها غرزة حشو وهمشي على الاتنين اليد لحد ما اوصل لاول غرزة انا بدأت بيها هنا. هخلص ونرجع نكمل مع بعض. حوضتها كده من الداخل بغرز الحشو، عملت الاتجاه ده والاتجاه اللي في الخلف هنشتغلوا مع بعض. هدخل كده تحت الحلقتين هرتفع سلسلة بالشكل ده. مش هشتغل تاني في نفس الغرزة علشان ما تبانش انها غرزتين جنب بعض. هروح على الغرزة اللي بعدها اللي هي السلسلة واشتغل فيها حشو. على العمود هنا هشتغل حشو، مكان السلسلة هنا هشتغل حشو. هاجي هنا في المكان اللي فيه تناقص ده هنا هشتغل هنا غرزة، وهشتغل هنا مكان التناقص. عايزة تشتغلي زي ما اشتغلنا اليد بتاعت الشنطة تشتغلي 2 في كل مكان مفيش مشكلة. عاوزة تشتغلي في الغرزة العمود نفسه غرزة وفي مكان الارتفاع ده غرزة برضو مفيش مشكلة. انا هشتغل في كل مكان غرزة، يعني الارتفاع عملت عليه غرزة حشو، ومكان هنا العمود اللي كانت قفلة السطر برضو غرزة حشو، وهنا في الارتفاع حشو، وفي مكان العمود كده غرزة حشو.
اخر غرزة هنا كنت شغالة 2، هشتغل هنا غرزة، وهشتغل هنا غرزة بالشكل ده. هكمل بقى. انا هنا كنت بشتغل في اليد وبسيب حلقة اهي، الحلقة دي انا هشتغل عليها غرز حشو. كده حبايبي تكون الشنطه خلصت معايا. الشنطه اخدت 550 جرام خيط مكرميه سلسله. ان شاء الله تنفذوها بكل سهوله وتعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو، تشتركي في القناه وفعلي الجرس، وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله.